الحامدون حامدون في كل وقت وفي كل مكان. الملائكة علمت بأن أحب الذكر إلى الله الحمد فاشتغلت به. قال الله تعالى يقول وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. الملائكة على عظمها تشتغل ألسنتها بكثرة التحميد. أول كلمة نطقها آدم الحمد لله. يقول النبي عليه الصلاة والسلام لما خلق الله آدم ونفخ فيه الروح عطس فقال الحمد لله. يقول عليه الصلاة والسلام فحمد الله بإذنه فقال له ربه يرحمك الله يا آدم. أول كلمة ألهمها الله لآدم بالرغم من أن لا إله إلا الله هي كلمة التوحيد، وبالرغم من أن سبحان الله فيها تمجيد وتعظيم، وبالرغم من أن الله أكبر فيها تكبير لربنا وإجلال، ومع ذلك لأن الله يحب الحمد أول كلمة تحرك بها لسان آدم أن قال الحمد لله. كل الرسل كانوا يشتغلون بهذا الحمد. قال الله عن نوح فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك، استووا على الفلك ورأوا هلاك قومهم ورأوا أن الله تعالى أنجاهم من الغرق فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. إبراهيم عليه السلام أول ما رزق وكبر سنه ورزق بالأولاد قال الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. داود عليه السلام وسليمان ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. قال الله تعالى لنبينا عليه الصلاة والسلام قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، وقال وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. يأمر الله تعالى نبيا عليه الصلاة والسلام بكثرة الحمد. وإذا أردت أن يستجيب الله تعالى لك فكن كثير الحمد، فإن الحمد لله تملأ الميزان وترفع العبد عند الرحمن، يكون له عند الله تعالى مقام. أهل الجنة من أوائل الكلمات التي يتكلمون بها الحمد لله. هو يعمل يصلي ويصوم ويتصدق ويعمل الصالحات رجاء أن يدخل الجنة، فإذا تحقق له ما يريد وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، أذهب عنا التعب الذي كان في الدنيا. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. إذا قضى الله تعالى الحساب بين العباد وانتهى الحساب ومضى أهل الجنة إلى الجنة وأهل النار إلى النار قال الله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. يقول عليه الصلاة والسلام والحمد لله تملأ الميزان، والحمد لله هي خير مما طلعت عليه الشمس أو غربت، والحمد لله هي أحب الكلام إلى الله. يقول عليه الصلاة والسلام أحب الكلام إلى الله 4 سبحان الله والحمد لله. والأحاديث أيها الإخوة والأخوات كثيرة جدا في فضل الحمد لله، ولذلك ذكرها الله جل وعلا في أول سورة الفاتحة. وإذا أردت أن يرضى الله عنك أعطاك الله مالا وصحة وولدا وطعاما ولباسا وأردت أن يرضى الله عنك فقل الحمد لله. يقول عليه الصلاة والسلام إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها ويشرب الشربة فيحمده عليها. نحن في كثير من الأحيان ننتبه لبسم الله في أول الطعام ولا ننتبه للحمد لله في آخرها، وتجد أنك إذا جلست مع أولادك تقول قل بسم الله يا ولدي قبل تأكل، لكن كثيرا من الأحيان ننسى إذا انتهى الولد من الطعام وقام أن نحن نقول له يا ولدي لا تنسى تقول الحمد لله، إنما نذكر بسم الله وننسى غيرها. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها ويشرب الشربة فيحمده عليها. الأحاديث كثيرة بين يدي في فضلها، لكن لعلنا أن نتجاوزها حتى لا يأخذ علينا الوقت. لكن المقصود أن الله تعالى يحب العبد الحماد له سبحانه.
الحامدون حامدون في كل وقت وفي كل مكان.